عليكم يا اخواني، حلقتنا اليوم عن واحد محتواه معلم اخته، معلم هذا التيك توكر مدري اليوتيوبر اسمه معلم ويلمر، معلمي معه شهادة تحرش باخته خال، وفجأة يا معلم صار شيخ، قول معلم نزلت عليه معجزة، صار معلم من اولياء الله الصالحين. شعب غريب يا رجل. لنشوف اول فيديو، هات معلم. قبل ما نشوف اخواني اللي مو مشترك باليوتيوب ينطط جبنا اشتراك، واللي مش متابعنا على الفيس يتابعنا. يلا نشوف الفيديو. صار لي ساعة بفتح الموبايل، كيف تحتك وين يا؟ كيف يعني بدك تكون تحكي وهي حاسة؟ وصلت علي البلد كله، تحتك. ما ضل غير تحتي انا قلت عليك؟ شو اللي بدي اعمل فوقه مع خف يعني؟ ما شاء الله كنت بتقري فوق الخفة، ما شاء الله. ما في شيء ها؟ ما في شيء، في حد ما في شيء، في حد ما في شيء. ها؟ مو هاتمني. يا اخي ما في شيء تحتي. في حد ما في شيء؟ هذا معلم الطف فيديو بينه وبين اخته، باقي الفيديوهات بتخزي. معلم نازل دغدغة باخته، هذا النوع معلم ما بهمه، بهمه بس انشر ويجيب مشاهدات ويلا. لك الله يسعد لي اياه اللي بدغدغ اخته. معلم مثل ما عم بقول لك، هذا ما بهمه تحرش غير تحرش باخته غير اخته، المهم معلم فلوس ومصاري. انت معلم لا تغادر عزيزي المشاهد، تابع الفيديو الاخير، بدي فرجيك شلون صار من اولياء الله الصالحين. جوزي عم بخوني يا ابو شمال، جوزي عم بخوني. كيف عرفتي؟ عم بيقول لي كنت سألته وين نايم، بيقول لي نايم عند غسان. طيب كان نايم عند غسان. لا مش نايم عند غسان. طيب مش عرفك؟ كيف نايم عند غسان؟ غسان نايم عندي. عم بكذب كمان؟ قال شو يا معلم جوزها عم يخونها، والشديد اخوها قال بقولها شلون عرفتي؟ خوزق اكثر معلم، قال بتقول له شو غسان كان نايم عندي، يفضح عرضك شو مراجل. معلم هذا النوع بده حرق، بده كوي، بده ضرب بعصاية الكريك يا رجل. بعده معلم، هات اللي بعده. وينك لهلا؟ الساعة 1 بالليل. وكان في واحد وراي عم يلطشني. استعجلي انتي. ما هو الغبي ماشي على مهله. اذا هيك معك حق. اخوك ولا قايل شيء ولا سائل بالاساس، عم اقول لك يعني الزلمه مش غلطان، يعني عم اقول لك روحي امشي مع مين ما بدك واطلع مع مين ما بدك. المشكله اخوك مثل البنت ما بيختلف شيء عنها، يفضح عرضك اخو شليته. معلم شديد لا تعليق. هات لنشوف المشيخه، هات لنشوف. يعني والله يا جماعة مالي عرفان شلون ظابطة معه، عامل لي حاله بصلي وحاط لي على المقطع، مطبق لي على المقطع اغاني اجنبية. بدل على الثاني، بدل على السريع. قال شو يا معلم عم مرسل لك رسالة يا جماعة الألوان إنه فكروا بالآخرة وتوبوا لله. يقهرك أكثر معلم هو كان من بيناتهم، حتى هو أظرف منهم لأنه كان محتواه كلياته عن أخته. ما بدي أقولها بكلمة معلم أنزعلكم مراككم. بالأساس كل الفيديوهات إن كان على التيك توك ولا على اليوتيوب عن أختك، شو قاعد معلم تتخوث على العالم؟ معلم آخر فيديو استر على عرضك، سكر لي هالفيديوهات. هذا آخر فيديو كان طريقه إلى التوبة. مو غلط معلم، مو غلط. في نقطة، هذا النوع معلم ما بنوثق فيه ولا بتأمن فيه، الله وكيلك. هذا معلم يمكن والله أعلم ها داير يضرب ترندات إنه لساس شو والله والمر صار شيخ. يعني انتم مالكم غشيمين على هالشكيلات، عرفت شلون؟ يعني اللي عدم المؤاخذة اللي بيطلع هو واخته مقاطع وكذا، شو يعني مستنين منه؟ بعرض امكم انتم قولوا لي شو مستنين منه؟ وسيدي معلم اذا تاب كلياتنا معك، الله يهديك ولك عمي. بس والله اذا قعدت تلم لي ترندات ومدري شو معلم اساس صرت شيخ، سبعك يا زلمه بهالوجه، الله يقطعك ويقطع اشكالك ان شاء الله.